بيرجع بسرعة على البيت وبينادي على جيسو عشان يعرفها انه رجع، لكنه بيتصدم لما بيلاقي البيت متكسر وبيفهم ان مراته اتخطفت. بسرعة بيطلع يجري يدور عليها في كل مكان حوالين البيت. تاني يوم بيروح دونج على اسم الشرطة وبيقدم بلاغ باختطاف مراته، ولما بيراجع ضابط الكاميرات اللي قدام البيت بيعرفوا ان بسبب المطر الكاميرات وقفت عند وقت معين، ومش بيلاحظوا حاجة غير عربية غريبة بتركن قدام البيت. وقتها بيطلب منه الضابط يتعرف عليها، لكن دونج ما بيعرفهاش، فبيترجى دونج وقتها يرجع له مراته بأي طريقة، وبيطمنه الضابط وبيعرفه انه هيتصل عليه اول ما يوصل لأي معلومات. ولما بيخرج دونج من القسم بيلاقي تشون واقف مستنيه علشان يطمن عليه. هنا بيجي لدونج اتصال من كي وبيعرفه انه بيدور في المكان الغلط. وقتها بيسمعوا صوت جيسو عشان يتأكد من كلامه. وقتها بيسأله دونج عاوز ايه مني، فبيقول له كي سبتلك كارت على تلاجة بيتك، ارجع وشوفه بسرعة وبعدها قابلني في مطعم معين، وبيتفق معاه على الميعاد. ووقتها بيرجع دونج لبيته بسرعة وبيدور على الكارت لحد ما بيلاقي كارت المطعم مشهور، فبيروح المطعم في الميعاد اللي اتفقوا عليه، لكن بيبقى تشون معاه. وهنا بنعرف ان كي حذره انه ياخد حد معاه، فبيفضل دونج قاعد في المطعم مستني ظهور كي. لكن بعد وقت طويل بيجيله اتصال من كي يعرفه ان في شنطة على الترابيزة اللي قاعد عليها، فبيطلب منه يفتحها وياخدها وما يدورش على مراته مرة تانية، والأحسن إنه ينساها للأبد. وهنا بيتصدم دونج من كلامه، وخصوصا لما يلاقيه عارف إنه بياع سمك وعليه قروض للبنك وكمان بيته تحت الرهن، فبينصحه كي يسدد ديونه ويبدأ حياة جديدة. وقتها بيخرج دونج من المطعم يبص حواليه وبيفتكر إن العربية اللي قدامه فيها الشخص اللي خطف مراته، فبيطارده بسرعة وبيطلع يجري وراه بالعربية لحد ما بيوقفوه. وهنا بيلاقوه شخص عادي ومعاه مراته وبنته، فبيعتذر له دونج وبياخد تشون وبيروحوا على اسم الشرطة. ولما بيعرف الضابط بشنطة الفلوس بينادي على زميله المحقق كانج، واول ما بيعرف كانج انه استلم فلوس من الخاطف بيفتكره باع مراته مقابل الفلوس، لكن دونج بيأكد له انه ما عملش كده وبيبدأ يشرح له كل اللي حصل من الاول. فبيفهم كانج ان بمجرد استلام الفلوس من الخاطف وقعت قضية مكافحة الاتجار بالبشر، وبيعرف كانج انهم هياخدوا الفلوس علشان يرفعوا من عليها البصمات يمكن يوصلوا للخاطف، فبيوافق دونج وبيسلمهم الفلوس وبيتضايق تشون من تصرفه. تاني يوم بيرجع دونج على بيته وبيقف يدور في الشارع على اي دليل يوصله لمراته، وبيفتكر وقتها الكاميرات اللي موجودة في العربيات، فبيطلع على الاسم مرة تانية وبيلفت انتباه الضابط. وقتها بيعرفوا الضابط ان هو متأكدوا من كل الكاميرات وما يقدروش يوصلوا لأي نتيجة، فبيبقى دونج متعصب عشان عدى يومين ولسه مفيش اي جديد. فبيطمنوا الضابط وبيعرفوا انه بلغ كل اقسام الشرطة اللي حواليهم عشان يدوروا معاه، وبيسيبوا دونج وبيمشي. وهنا بيلاحظ صور بنات كتير موجودة على لوحة المخطوفين من سنين ولسه ما رجعوش. وقتها بيتأكد انه لو فضل ماشي ورا الشرطة مش هيوصل لأي نتيجة، فبيرجع